قرية المالحة. تقع قرية المالحة إلى الجنوب الغربي من مدينة القدس، وتبعد عنها حوالي 5 كيلومترات. بلغت مساحة أراضيها أكثر من 6828 دنما. تحيط بها أراضي قرى عين كارم الولج بيت صفافة. يقال إن القرية سميت بهذا الاسم لوجود عين ماء مالحة فيها، وبذلك يكون الاسم عربياً واضحاً في اللهجة العدنانية الفصحى. وفي مجال آخر يقول الباحث الدكتور نصر الدين أبو خضير إن اسم المالحة ورد في مراسلات تل العمارنة من القرن 13 قبل الميلاد بصورة منخت، وورد في الأسفار القديمة بصورة منوخو، لكن يبدو أن الأصل الكنعاني للإسم هو منوحوت. ومن المرجح أن الإسم مشتق من الجذر العربي القديم ناح، بمعنى سكن واستقر واستراح. والحقيقة أن ناح، وهي بصورة نح في اللهجة العربية الكنعانية، تأتي بمعنى المريح الواسع. ودليل ذلك أننا ما زلنا في لهجتنا الدارجة نصف البيت المريح والواسع بالقول سياح نياح حتى يومنا هذا، وهو من الأدلة الواضحة على أن لهجات الأجداد العرب القدامى ما زالت حية على ألسنة الأحباب. أما كيف تحول الاسم منوحوت من اللهجة العربية الكنعانية وصار المالحة فيما بعد، فهذا أمر وارد وشائع في لهجاتنا العربية، إذ أننا ما زلنا نقول حتى اليوم في الدارجة عن الشيء المريح منيح ومليح. فمن السهل لفظ منوحوت ملوحوت، ومنها مليح والمليحة والمالحة. ومن الجدير ذكره هنا أن التبادل بين النون واللام شائع في لهجاتنا العربية القديمة، مثل جبريل وجبرين، بيت إيل وبتين، وغيم وغين بالنون. هدمت العصابات الصهيونية قرية المالحة في عام 1948 المشؤوم، وشردت أهلها وأقامت على أنقاضها مستعمرة أسمتها مناحات.